فقريتها هو مشي حالها. احلى شرطيين اسبانيين. ايه واحلى شرطيين واحلى اسبانيين. اه اوكي. انا مرهومي من بنات الكويت. That's nice. حيقونا حيقونا. اه انا سمعت ان انت قلتوا امتى رايحين الكويت؟ احنا على اساس يعني على اساس هذا هم عنا عم نقرر بعد هذا البرايم يعني احنا بنقرر هلا من عنا قررنا بعد السبت او الجمعه بعد هذا البرايم نروح وكل ما يجي مسج من الكويت اقول لهم طلعوا بالمطار بعد البرايم جاي الكويت لحالنا هيك بدون ما ندرس في سفره ولا لا اسمعي بابا يقول لي تعالوا حتشوف حاجه تفرحك بالمطار نو واي مطاركم كبير لسا عالم كثير هو كبير بس راح يصير صغير يعني كبير مطار بس راح يصير صغير يعني تولي مرة رحت الكويت صح؟ لا ولا فكرت اصلا على الكويت شو بروح اعمل بالكويت؟ روح سياحة؟ ليش ما تسي سياحة؟ ما بيخطر بالي ما لي حدا يعني انه يروح على الكويت الحين لك حدا الحين لك حدا بروح على مصر مثلا اوكي يعني ابراهيم ولا شيء لا بس قبل يعني خلاص خلاص بس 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 الهديه هذه كان فيها شيء وشايلينها تحت ما ادري شنو الهديه تقدمها من هديتي ما ادري يعني شنو زينه باسم كل اعضاء منتداك كلنا بنحبك وبالتوفيق يا برهوم ريم الكويت عبير الكويت وحنوني كيو 8 احبكم الكويت احبكم طبعا انا وبرهوم قررنا نبلش نعمل تحيات يا عزوز مبارح بلشنا أنا ويا مرهوم عملنا تيست بس كان كتير فاشل كتير مش عم أعرف أتخيل قديش دقينا من حالنا يا دعيم هي نفسها اللي قريت عليها مكتوب عليها من ورا اقري ايش مكتوب ملك العود طب كنت نمتي وسمعتي الكلمة كنت نمتي ساعتين عشان كده صحيان بالليل اوكي كم مرة قلت لك كذا كم مرة بتقولي نامي أنا مش بحب يلا ما عندي ايش باقي ما سويت انت ملكت الروح الاول والتالي طفلك يشاغبني اذا مرة صديت not completely اربعة مو ثلاثة أولا إذا خد بتاعتي مش هكلها وأنا خد بتاعتي الفلافل طيب ما بدي أكره خلينا ناكل برجر أول وبعدين نشوف هاكم you don't want mine you don't want بتاعتي فلافل أكيد ما أكل فلافل I can't I'm not hungry today I don't know وحتى الواحد لو جوعان فلافل ما بتاكل وبعدين I think I should know after all the food I ate the food here هيا يا رب صار شرسة سيسيلي غيرت فيك حاجات كثيرة عن جد؟ لا ايوه في شغلات ثانية بس ما حدا يحكي عنها exactly and you only know half of it الا شكلي بروح اسمع ابراهيم تاتلس انا when the time comes ها everything comes with its own time شو الشغلات بدك تحكي فيها وما بتحكي فيها when the time comes my friend everything comes in its own time كده لا بس لما كنت بتثروني على بعض ايوه قوي when I was taking a shower and I was washing my hair هنا بتوقع اكثر هنا بس sometimes هنا دلوقتي حسيت بالوجع دلوقتي like after not during انا كلها تركت شعرك منكم واليكم شفت شعرك زي كده؟ وين؟ بس السنة No, I changed it sometimes. Like that. Batim. Batim!
تيم تذكر في تيم اول قبل سفن اب تمشي يا عبوي هلا عجوز جايين نجيب الكنس تذكر تذكر تيم لان فيفا لحقت اكيد فيفا تيم انا تيم التيم اللي ليش سفن اب الاخضر عندنا كثير انواع احنا بس غير التيمان اي كلينك لا افتكرت انه بيمسح البنت ميرندا عشان بيمسحها اه مالها هناك ها مسحها هناك اللهم اجيبك يا طولة الروح يعني بدك تعرف من جد يعني وش في شيء ما عنده مخ عشان اشبهها فيه